السلام عليكم ورحمة الله الاخوان. هذه ال NHT، هذه 125، ماشي 200، ماشي 300، الاورو 4 الاخوان. دا خويا عثمان الله يرزقو خيرها ويكفي شرها. بالنسبة راه ما كتخرجش هي ب les crache-barres ديالها، كان commanda les crache-barres، ركبنا les crache-barres، شي كيبان تبارك الله راه ما كاينش واحد الفرق في الهيبة ديالها بينها وبين ال 200 الا في ال engine. هذه 125 و 200 هي هذيك الاخوان كتكون فيها 200 في الماكينه. ركب ليها هاد ال top case، خداها من طبيعة الحال هذا بلاستيك ولكن بلاستيك مزيان، double V ديالو هي ديال الاخوان. و en même temps الدراري اللي خدوهم عندنا كاملين غندخلوا النويمرات ديالهم ان شاء الله هنايا. غنديروا واحد ال groupe ان شاء الله باش تكون عندنا واحد الخريجه. بالنسبة ال carnet ديال ال vidange ديالو ها هو، الكاتالوج ديالها ها هو الاخوان باش يعرف المعلومات وكل شيء. الثمن ديال هاد 125 راه هو 26000 درهم زائد ال matriculation ديال الاخوان، فكتبقى بثمن زوين. ال jante كيف كتشوفوا سلوكه فيها ال sabot moto ومع les crache-barres تبارك الله راه بانت مزيانه. مستقبلا بغى يزيد لهاديك الساعة la belle طويلة راه غيزيدها بحال هذيك اللي راكبه في ال 200، راه هي الاخوان يزيدها، ما كاين حتى شي مشكل. بصحته راحته. هاد اللوين زويون كيف كتشوفوا، فيها الشحطه ب l'orange، فيها الابيض، فيها ال gris mat وفيها ال brillant، فكتجي مزوينة. دائما مع افريكا بايك الاخوان، واخا كاين شوية د الروينه عندنا ما كان كنخدموا، حيت كنديروا حنا البيع ديال الجديد و en même temps كنديروا service après-vente، كنديروا الاصلاح، يعني كنصلحوا وكنبيعوا جديد. ماشي كنبيعوا جديد وكنقول لك سير عند ال cycliste يريقل لك، لا، حنا كلشي كيدار، ال vidange، المسائل، ال maintenance ديال اي حاجه. تحياتي لكم، السلام عليكم ورحمة الله.